جينا لمدينة صفرا وجبنا الوليدات كيشوفوا التاج وكيستمتعوا بهذه المناظر الجميلة. الحمد لله ولله والحمد، هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. كنطلبوا الله كل عام يكون هكا ويكون أكثر، والحمد لله على كل حال. هذا يوم جميل بفضل الله سبحانه وتعالى، رحم الله سبحانه وتعالى هذه الأرض وهذه البلاد بهذه النعمة اللي في الحقيقة مفقودة عن الكثير عن الكثير. الحمد لله البلاد ديالنا رائعة جدا بفضل الله سبحانه وتعالى. جبنا هاد النهار ديال الوليدين كيستمتعوا بهاد المناظر الخلابة، بهاد المناظر الجميلة اللي نعم علينا بها الله سبحانه وتعالى في هاد الأرض السعيدة. نطلبوا الله سبحانه وتعالى أنه يرحمنا باستمرار ويرحم العباد ديالو، ونشوفوا المغرب ديالنا الحمد لله دائما في أفضل حال تحت قيادة أمير المؤمنين حفظه الله. السلام عليكم ورحمة الله. جينا الفجر شوية على راسنا، جينا للتسج باش نلعبو باش نشطو، واش داكشي كان مزيان، داكشي كان مزيان، كان الله عطانا هاد الجدة باش نشطو باش نلعبو وباش يسقينا الأراضي ديالنا. كان هادشي شنقول لك، أنا داير زوون الصراحة، كنجيو كنفرجو شوية، لينا عاجبها الحال. أنت مسالينا؟ قولوا كيجاك النهار هنايا، شو درتي؟ زوين؟ عجبك الثلج؟ ايوا. السلام عليكم، حنا ساكنين في مونفلوري واحد، جينا لهنا باش نشوفوا هذا الموقع رائع ديال الثلج. ديال الثلج وكل شيء، هذا منظر رائع، منظر رائع ومزيان، والحمد لله المغرب مزيان بزاف، والحمد لله المغرب بلادنا مزيانه بزاف. الحمد لله المغرب بلادنا مزيانه بزاف، فرحانين بهذا الثلج بزاف، فيها الشواطئ والجبال والثلج. واخا قولي بتيتيا، هذه المنطقه فيها الثلج بزاف، ودابا حنا كنديروا السكي وكنجلسوا. اسيدي تبارك الله، هذا المنظر رائع، مش ليفان وفي النواحي كاع ديال افران وفي ازرو وفي الاطلس المتوسط كله. تبارك الله المغرب بلادنا زوينه بزاف ورائعه، والله يخليها لينا. وعندنا الحمد لله الشواطئ والجبال والبحار، والمغرب بلاد مبرعة وزوينة ورائعة، وكنحبوا بلادنا بزاف والحمد لله، وكل شيء هاد النواحي عمرة والمناطق جاي من فاس، كان اللي جاي كاع من طنجة ومن وجدة، والحمد لله كل مرة كنجيو نجيبوا الدراري يلعبوا شوية ويفوجوا ويدوزوا النهار بخير وعلى خير الحمد لله. ايوا في الحقيقة هاد المناطق راه كتعجب كل شيء، كلشي كيجيو الناس من جميع الأنحاء ديال المغرب وربما كاع من الخارج.